المراد من استهداف رأس مرزوق الغانم؟ يعني هل هو استهداف الشخص القوي أو رأس الحربة؟ يعني يستهدفون رأس الهرم لإضعاف هذا المجلس برمته؟ ما المراد من هذا الاستهداف؟ أبي تعليقك. لا يعني بالنسبة لي والله أمر طبيعي أخت سميرة، لا تكن رأسا فالرأس كثير الأذى، وأنا رئيس مجلس الأمة في هذه المرحلة، وقدري أن أكون رئيسا للسلطة التشريعية التي تمثل الشعب في وقت تواجه فيه مؤامرة يظن من وضعها بأنها محكمة، وبالتالي هذا قدري. جزء من المؤامرة أنه إذا باستقالة هاجم الرئيس، كل واحد يبي يستقيل هاجم الرئيس، جزء منها، وهاجم أمور أخرى، والادعاء بأن الدستور انتهك، والادعاء من أكبر من داسوا ببطن الدستور. في بعض الأحيان تأتي ممن لا يعترف حتى في الدستور، يقول احنا نغير الدستور بالشارع ونسوي اللي نبي في الشارع. طيب هذا مو قمة الانتهاك للدستور. بس أكون صريح وياك، يعني ودي يعني أن أفضي عما في قلبي لأبناء الشعب الكويتي. تفضل. ترى كل اللي شفته أنا أقل من اللي كنت متوقعه. أقل بصراحة بالنسبة لي. كل هالاستهداف أقل مما كنت متوقع، يعني كنت متوقع أكثر، وأتوقع أن يأتي أكثر، لأن يعني أعرف في يعني في شيوخ غارقين، في تجار متضررين، في سياسيين يريدون العودة إلى الأضواء، وبالتالي أن العملية تكون سهود ومهود. ساذج من يستشرف أو يعتقد بهذا الأمر. وعندما تسلمت بفضل الله سبحانه وتعالى ثم ثقة زملاء النواب بهذا الفارق الشاسع، سدت رئاسة مجلس الأمة، تسلمت وأعرف بأني محمل بمسؤولية كبيرة وبثقة غالية، ويجب أن أكون أهلا لهذه المرحلة.